والجيش ينزلوا دلوقتي يا جماعة، يا جماعة كل الشرطة والجيش ينزلوا دلوقتي. لو ما لحقتوش الموقف مصر هتضيع تاني. فينك يا سيسي يا بطل؟ فينك يا سيسي؟ انقذ مصر، انقذ مصر يا سيسي. كل الخونة نازلة تاني، كل الخونة عايزين يضيعوا مصر تاني. الحي مصر يا سيسي، الحي مصر يا جيش، الحي مصر يا شرطة، الحي مصر. أرجوكم أرجوكم عايزين يقتحموا بدل التحرير دلوقتي، عايزين يضيعوا مصر تاني. مش همشي، عايزين يضيعوا مصر تاني. أرجوكم كل الخونة انتهزوا، انتهزوا الناس وهي بتحتمي بيموتش. كلهم دلوقتي في ميدان التحرير، الإخوان والخونة المخطط دلوقتي عايزين يبدأوه. أرجوكم الحقوا مصر والنبي، والنبي الحقوا مصر. كفاية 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 اللي حصل في مصر، الحقوا مصر. أرجوكم استنى مسامك ده، استنى مسامك. أرجوكم أرجوكم أنا مش همشي والله ما همشي، بلدنا بلدنا عايزين يضيعوها، عايزين والله العظيم يا مصريين. بس سيسي والله العظيم، بس سيسي والله العظيم، دي مصر. شايفين بص البلطجية، شايفين البلطجية؟ والله العظيم عايزين مصري، مش عايزين السيسي. اوعى اوعى والله العظيم ما همشي، مش همشي. دي بلدي، دي بلدنا. كفاية بقى، كفاية خرام، كفاية ضياع، كفاية. الموضوع مش سيسي ولا كان مبارك، الموضوع مصر. والله العظيم يا مصريين، مصر والله العظيم مصر. أرجوكم الحقوا الموقف، أرجوكم والله العظيم مصر. أقسم بالله مصر اللي عايزينها، ما سيسي ولا أي حد تاني. الحقوا مصر أرجوكم، كل اللي واقفين دلوقتي هنا البلطجية وبتوع المخدرات.